السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. Stop stop. اوه، هاي السالفة مال بدل لاعب، والله اكرهها، معناها اكو تشابه بالاسماء. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. هو هاي انت اول مرة تسافر خارج العراق، مو؟ اي والله، هاي اول مرة اسافر، اول مرة راح اسافر ان شاء الله خارج العراق. حبي، انت ممنوع من السفر. ليش يا ممنوع من السفر؟ لان اسمك ابراهيم عواد ابراهيم. وشنو اسمي ابراهيم عواد ابراهيم؟ قابل اسمي ابو بكر البغدادي. مو هو ابو بكر البغدادي اسمه الحقيقي ابراهيم عواد ابراهيم. وهسه؟ وهسه انت ممنوع من السفر. لا، بشرفك. ويمتى تعدموني؟ بشرفك، هو ابو بكر البغدادي من هناك لاعبين بيه جولة، إيه ما تدري شو يسوي جاي البصرة؟ البصرة ركبها بدماغك، تركب ما تركب، شو يجيب البصرة؟ يجوز حبي يجي للبصره. غير غبي هذا، يجي البصرة بعز الصيف؟ يجوز، يعني هذا مو دليل. المهم زين. حبي، هاي سياقات احنا نمشي عليها. زين okay، طا جالطها جلط، ها. اي مو هم هناك هسه جاي يجلطوها جلط. اي والله صح، هم هناك جاي يجلطوني، بهاي غلبتني والله. حبيبي، هي واحدة من اثنين، الله يخليك، هو لو انا ابو بكر البغدادي يعني وتكضوني تسجنوني، ها، ويحكموني بالاعدام واحتمال ما ينعدم، ها يعني، او لا يعني تخليني اسافر يعني. وثاني شيء لا تنسى، هي داعش مو عدمت هذا الضابط الله يرحمه، هذا الشهيد اسمه ابو بكر، ابو بكر اسمه، ليش ما قالوا له انت اسمك ابو بكر عشان خليفتنا وما عدمه؟ حبي، احنا اسفين. حلو هاي مال تتاسف من زعيم الدولة الاسلامية. والله يلا يلا okay. زين okay اخوي، انا ما اسافر، ما مقسومة لي اسافر، بس اخوي احنا مسافرين على مود هذا ابني، ها شوفه، مسافرين على مود نريد نسوي له فحوصات، مريض هذا شوفه، فخليه بس هو يسافر ويسافر ويا امه، انا راح اسوي لهم تصريح واي يكملون امورهم ويسافرون. امه وين؟ امه عبرت مديس الكابينه، ولا تخاف، اسمها زهراء عبد الحسين، لو تنط ما تلقى داعشيه اسمها زهراء عبد الحسين. مو؟ خلصنا. طيب. شكلك بس انت راح تسافر. ضاعت علي السفرة. شنو اسم ابنك؟ عزت. وانت اسمك ابراهيم. عزت ابراهيم الدوري. لا بشرفك، لا لا بشرفك بشرفك. هذا عزت باله باله، هذا عزت؟ اي. عزت من كان بقد هذا كان يمشي بالشارع بدون هدوم. ليش؟ مو كان بوحده بالارض، كان قاعد بوحده بالارض، كانت الدنيا بعدي ما باديه، الخليقة بعدي معزله كانت يعني، عوفك من العمر. شوف اللون، شوف اللون، اسمر طوخ، ها؟ وعزت لونه هذا احمر مدري وردي مدري برتقالي، المهم هذا اللون اللي ما يلوق عليه بس البنطلون الاسود، لان يلوق على كل الالوان. حبي، انتم اثنيناتكم ممنوعين من السفر. لا والله. ممتاز. يلا حبي حبي، لا انا ولا انت. عيني معزت، سافري بوحدك وادعي الكبير البعثيين بالشفاء العاجل. يلا ابو ثلج.